السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، اليوم حبيت ندير لكم واحد المراجعة. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، حبيت ندير لكم مراجعة على المان. كاينة ناس أول مرة يعني راح ندير مراجعة المان وكاميو، يعني كي يكون vitesse ماهوش auto. شوف الله يبارك، هذا هو المان. انت واحد الصديق يسوق فيه، ربي ان شاء الله يعين، وان شاء الله عيد مبارك سعيد وعمر مديد، كل عام وانتم بصحة جيدة. هذا هو الكامل اللي راه قدامكم اللي راني نسوق فيه. شوفوا الله يبارك المان، هذا هو كيفاش آلي. هذا هنايا vitesse، هذا frein remorque مش كيما نتاعي خلاص. هذه frein à main، هذا tube تاع الريح، هذا هنايا ralentisseur. هاوي ليك، يعني ما فيش يعني حوايج زايدين. هذا هنا carabotage، هنايا نتاع ال power تاع القوة نتاع الموتور كيما نتاعي. هنا منين نشعل veilleuse، stop، clignotant، veilleuse، يعني ما فيش حتى حوايج. كيفاش؟ لبيك الله. لبيك.